When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. السلام عليكم بنات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، وهذا لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا البنات والله الا راني عارفه راسي غبرت عليكم، يعني راه دابا راه 4 سيمين باش ما حطيت حتى شي فيديو، من تقريبا شهر. وراكم عارفين البنات مع الدراري وداكشي ولي فاكونس مع سافرنا شويه وهكا عطيتهم حتى هما نيت وقيد ديالهم وصافي. هادشي اللي كاين البنات. لكم عارفين الفيديو كيحتاج يعني المونتاج وشحال من حاجه، يعني كيشد شويه الوقت. داكشي علاش قلت هذا نحبس واحد شويه هكا نبروفيتي شويه مع ولادي ومع لي فاكونس. دابا راه ما بقى لهم ان شاء الله والو، يدخلوا نهار الخميس، يعني غادي هذا الخميس هذا غادي يبداو يعني غادي يدخلوا المدرسه ان شاء الله. المهم البنات صراحه حتى انا يعني ولفت هكا نصور لكم فيديوهات ونتفحشت، يعني ندير فيديوهات ونبارطاجي معكم داكشي اللي كندير لي غوسيت. راكم عارفين شوفوا البنات ملي تفاح تبارك الله راه قريب طيب شفتوا. المهم واحد شويه نخليوه يزيد غير واحد شويه، وديك الساعات غادي نحيدوه انا وعكوسي. وهنايا البنات النوازيت شوفوا معايا بدا كيطيح دابا. المهم كنديرو هكا نهار وين نهار لا انا وعكوسي وولادي، وكنبداو نجمعوه. المهم بشويه بشويه كنجمعوه حتى كينجمعوا بزاف، لان تبارك الله اصلا كاينه 3 الشجرات، يعني راه تبارك الله كيعطي كيضحك كل نهار. وخلاص هذا البنات اللي متقوب ما كنجمعوش لان تيكون مدود من الداخل، ما كنجمعوا غير هذا اللي ما تيكونش متقوب. شو وتبارك الله يعني غليظ كبير زوين. اي كوكو اجي لينا اجي نشوف داروا شي بيض ولا لا. انتما هنا البنات داروا 2 بيضات. كل نهار شنو كيديروا؟ نهار يديروا 2، نهار يديروا وحده، دير غير وحده، عندنا كاينين 3. المهم شو تبارك الله زوينين. وسيختار البنات البيض، راكم عارفين البلدي ما كاينش بحالو هكا في الصباح اللي يفطر فيه وداكشي. صافي هنا البنات دابا هاد 2 بيضات غادي نديهم نحطهم. وهي البنات خلاص هاد التفاح اللي كيطيح مرة ما كنجمعوش، لان صافي كيخماجوا والطيور كيجيو كيبداو ينقضوا فيهم. ان شاء الله غادي نخليو هادو اللي هنايا في الشجره غادي نخليهم غير تقريبا واحد 2 سيمانات، وغادي نحيدهم دايركتوم من الشجره قبل ما يطيحوا ويخماجوا وصافي. المهم انا البنات ما شاء الله تبارك الله، يعني الجو اليوم غزال مشمش، ولكن واخا كاين واحد الريح يعني الغربي، يعني الحال زوين. المهم البنات ان شاء الله داكشي اللي درتو اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم وصافي. المهم بقاو معايا. انا البنات شفت الكرموس هنايا ما كيوجدش، ماشي بحال المغرب هنايا راه دابا هذا ما غادي يوجد حتى لديك هكايا شهر 10 كيوجد. ناقصين كاينه مطيشه ديالها مازال محمر، هادي خاصني نحيدها، وديك لي طوماط سوريسات 2 صافي حمار وتا هما خاصني نحيدهم. شو المهم هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا خرجت غادي نمشي دغيا المغازان، غادي نمشي لإيدل. المهم خاصتني هكا شي حاجه حيت بغيت ندير كراتان ديال الكورجيت، صراحه كيجي زوين بزاف وغنبارطاجيه معكم. المهم نتوما معايا البنات. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. المهم هنا البنات وصلت للباب. المهم انا هنايا كنجي دابا وليت كنجي الليد ديال اللوغ، دابا هو اللي قريب ليا. المهم هنا البنات غادي ناخذ الفرماج هو الاول باش ما ننساش. المهم هنايا كناخذ البنات فرماج موتزاريلا غابي صراحه زوين ديال الليد. المهم هنا غادي ناخذ 3 هكا كنبغي صراحه نديرو في البيتزا كيجي زوين وصافي. هنا خلاص خديت الفرماج غابي نورمال. هنا البنات غادي ناخذ هاد الفرماج طارتيفليت ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم لا بوسيت. نيت كدير غير بالبومبيتير وداك ماش تيقولوا له، المهم ما عرفتش الصراحه بالعربيه حتى نوريه لكم صراحه كيجي غزال البنات. المهم لا بوسيت سميتها طارتيفليت، والفرماج كيدير ب 3.19.
خاصنا البنات بقيت هنايا حطوا السلعه. شوفوا جابوا هادو صراحه زوينين ديال لي كلاص هكا وليداتكم تمرهم. ماشي ضروري يعني حتى لي كلاص هكا بالنسبه لي عندها هكايا بيبي هكايا وليدات صغار وداكشي كيعطيهم لي كيديروا لهم هكايا وجبات هذا السوبا وداكشي كتعمرهم ما عرفتش شحال فيهم جوج. المهم كتعمرهم وكتحطوهم هكا في الثلاجه. صراحه زوينين عطيني هادو ندير لي كلاص هادو. جابو حتى هاد صراحه السريولات زوينين لي ليغينز هادو قلا غير ديال السبور هكا بغا يدير السبور. هادو عاوتاني قلا بيجامات. هادو كيديروا وي الثمن ديالهم هو هذا عاد دايرين لهم موان 20%. كيديروا هاد البيجامات راهو ديال البيجامات كيديروا ب 4.99 كانوا ب 6 يورو. انا البنات دابا المدرسه مبقى لها والو. جابوا هاد المهم الادوات ديال المدرسه الكتوبه. هنا البنات عاوتاني جابوا هاد لي باني ديال الرونجمون صراحه زوينين كيديروا 3.99 كبارين. جبت واحد باش تشوفوه. المهم هنا البنات مزيان ملي جبت لكم واحد لان هانتوما جبت جوج دو باني دو رونجمون كيديروا ب 3.99. باش ملي كانوا ملاصقين اون ديري با كيديروهم لجوج يعني زوينين كبارين. المهم هنا البنات بالنسبه لاغوسيت اللي قلت لكم ديال الطارتيفلات غادي نخدم معاه هذا. المهم هنايا راه حلال هاد لي لاردون بالفولاج شوف ديال هكا. المهم بالنسبه هذا اللي يعني ملي متواجد نديرو هذا تقدروا ديروها كيتقطعوا البولي. المهم غير ديك تيبقى على اللوغو صافي. تقدروا تقطعوا هكا البولي يعني رقيق بزاف وتعوضوه بهذا. انا غادي ناخذ واحد هكايا. المهم انا هنا البنات قبل ما نقاد الكراتان ديالي غادي ندير واحد الشوسون او بوم غندير وحده كبيره. هما البنات جربوها يعني جد اقتصاديه سهله. وهنايا خديت انا هاد الباط فيوتي بيور بور ديال كيف ما كتشوفوا ديال لي طارط وداكشي. انا غادي نسيو لي بابيي يعني ساهله البنات كتوجد يعني في 5 دقائق. والله اسهل ما يكون يعني كيا سواء في الكوتي ولا في مول الغداء ولا. وهنا غادي نحلها مزيان. من بعد هنا البنات خديت الكومبوط ديال التفاح. نتوما تقدروا ديروا يعني اي كومبوط عندكم سواء الكومبوط ديال البواغ ولا ديال سميتو يعني كيجي زوين. سوا كومبوط ديال البواغ سوا ديال البوم ولا ميلونجي. المهم نتوما اللي بغيتو. هنا غادي ناخذ الكومبوط غادي ندير غير النص هكايا. وهنايا البنات ما غاديش نمشي حتى للجناب نخليهم خاويين. وانا هنا عندي تقريبا عندي نشوف باش تشوفوا. وهنا عندي 720 غرام. انا هنايا غادي نديرها البنات غير النص ما غاديش نديرها كلها صافي. هنا البنات كيف ما قلت لكم درت غير النص. دابا غادي ناخذ الجنب الاخر غادي ناخذ بالقاغيط. نتوما باش تشوفوا غادي ندورو لكم هكايا. دابا غادي ندير له هكايا بحال شكل الشوسون. هنا غادي نحيد القاغيط ديالي غير بشويه. دونك هنا البنات اش قلت لكم يعني ما تقربوش حتى للجناب. دابا هنايا غادي نبرك هكايا في الجناب حتى لاجينا كتلصق لكم باش داك الكومبوط ما يخرج لكمش يعني في الجناب. صافي هنايا من بعد غادي نجي هاد القاغيط غادي ندوزها كامل لتحت باش ما تبقالناش هنا نشرهم لتحت. وهنا البنات صافي راه كيف ما قلت لكم طريقه سهله. هنا غادي نجي بيدي وغادي نقاد باش هاد لا كومبوط يعني تسرح ليا مزيان. دونك هنا البنات شنو غادي ندير غادي ناخذ موس. هنا غادي نجي وغادي نقطع على هذا الشكل. ما تقطعوش حتى فريمون تقطع غير هكايا غير تحاولوا تشرطوا غير بشويه. شوف كاع ما كان يعني ما كنقطعهاش نهائيا باش هكا ملي كطيب
صافي كيجي داك الشكل ديالها هكاك، وحتى ملي تقسموها كتقسم لكم يعني فاسيلمون. صافي هنايا البنات دابا غادي ناخذ فرشيطه، صافي انا غادي نبرك هكايا باش كيعطي داك المنظر زوين. دونك هنايا البنات دابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ يعني السكر كرتونات. بالنسبه اللي ما عندوش راه ماشي ضروري دير غير السكر الابيض. صافي هنا غادي ناخذ السكر ديالي وغادي ندردر غير هكا من الفوق. صراحه البنات جربوا هاد لي شوسون، صراحه كيجيو غزالين، يعني ما تشبعوش منهم. كما شفتوا يعني الطريقه سهله وبسيطه، يعني المقادير ماشي مكلفه. وصافي وهنا البنات من بعد غادي ناخذ شويه ديال الزبده. صافي انا غادي نقطعها طريفات صغار ونحطها هكا على هذا الشكل. وصافي وهنا دابا البنات غادي ناخذ الكري ديالي على الفران، وانا غادي نحطها هنايا غير شويه كما كتشوفوا. صافي هنا البنات دابا غادي ندخلها للفران ونعاود نرجع معكم. المهم دابا ان شاء الله غادي ندوزو نقادو الكراتان ديالنا. المهم هنا البنات بالنسبه للكراتان خديت جوج بصلات كيف ما كتشوفوا كبارين، قطعتهم هكا رقيقه، من بعد قسمتهم في جوج كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. المهم هنايا خديت المقله ديالي درت فيها شويه ديال الزيت وغادي نخليها تشحر. هي الاولى ضروري البنات انا باش يجيكم يعني الكراتان ديال الكورج يجيكم زوين. المهم هنايا كنشحر البصله بوحديتها وكنحيدها، ومن بعد غادي نشحر، غادي نقطع هذا الكرع ديالي رقيقه وغادي نشحرها عاوتاني بوحديتها. نتوما غتشوفوا معايا. غادي ندي البصل ديالي تشحر. المهم انا هنايا بدات غادي ندير شويه ديال الملحه باش نبللو داك البصله وقليل من البزار. وصافي انا غادي نخليها تشحر. وهنا دابا البنات البصله كما كتشوفوا هنايا راه تشحرات. صافي هنا دابا غادي نحيدها. صافي هنا البنات كما كتشوفوا عاوتاني خديت الكورجيت ودرت شويه ديال الزيت، غادي نخليها حتى هي تشحر. هنايا غادي ندير شويه ديال الملحه، غندير غير شويه حيت ابخي ملي غنبقى نوضع في البلا غادي نبقى ندير شويه ديال البزار شويه ديال الملحه. وهنا صافي شويه ديال عاوتاني شويه ديال البزار، نزيد شويه. خاص بالنسبه للبنات الكورجيت انا درت 4 كبار ديال الكورجيت. المهم نتوما غاسني البنات غادي تشوفوا على حسب يعني افراد الاسره عندكم، بغيتو ديروا اكثر غادي ديروا اكثر. انا هنا البنات واخا كتشوفوا هنايا بزاف درت 4 كبار، هي راه عطات ولكن راه مازال فين غادي طيب، يعني غادي تشحر لينا الكورجيت، راه غادي الكورجيت غادي يذوب. بغيت تشوفوا كيفاش غادي يولي. المهم انا هنا غادي نخليها غادي تشحر نبداو، ولكن ضروري البنات يعني تبقاو تدور باش هكا ما تحرق لكمش من تحت. وصافي خلاص البنات بالنسبه للاكريم انا هنا ما غاديش ندير كريم بيشاميل، غادي تشوفوا. انا هنا غادي ندير غير لا كريم فلوغيت، غادي نديرها تسخن كتجي صراحه البنات بنينه، غير جربوها. يعني وات ديروا البيشاميل ديروا غير هذه ما تشبعوش منها. انا هنا غادي ندير غير وحده كافياني. وهنا البنات انا غادي نزيد شويه ديال الحليب هنايا لان مازال فيها. المهم انا هنا البنات كما قلت لكم زدت غير شويه ديال الحليب هنايا باش نخلط مع داك لاكريم اللي بقات باش ما راكم عارفين كتبقى فيها لداخل. صافي هنايا دابا غادي ندير شويه ديال البزار وغادي ندير قليل من الملحه. صافي هنا البنات غادي نحرك، انا غادي نخليها غير تغلي واحد شويه وغادي نحيدها. فوالا هنا البنات كيف قلت لكم ضروري تبقاو تحركوا، يعني ما تنساوش التحرك. وهنايا البنات دابا غادي نحيد غنوريكم الشوسون البوم ديالي. صافي هنا البنات شوفوا معايا كيفاش كتجي كاراميليزي، كتجي غزاله البنات. شوفوا حتى المنظر ديالها كيجي غزال. صافي هنا البنات طابت دابا غادي نحيدها.
فوالا البنات كيف ما كتشوف معايا شو الصوب بوم كتجي على هذا الشكل. انا هنا البنات غنخليها غير تبرد واحد شويه، وديك الساعه عاد نقسمها كيف ما كتشوفوا هنايا ديجا غير بركت عليها واحد شويه. داكشي علاش البنات قلت لكم ما تقسموهاش كاع، لان سنا غادي يسيح لكم داك الكومبوت ديال التفاح. انا هنا نخليها حتى تبرد وعاد غادي نقسمها ونحطها كيف طبيصلات. فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا هبط ليا الكورجيت، هنايا ضفت عليه ديك البصله اللي شحط صافي اللي غادي نخلط كلشي. غادي نخليها البنات غير باش داك الماء ما يبقاش ديال البصله. شو عاد غادي نحيدها. وهنا البنات دابا غادي ندوز باش نبدا نلقى هاد الكورجيت ديالي في اللاطه. المهم هنايا درت شويه ديال من لا كريم فلوغيل. هنا غادي نبدا نهز الكورجيت والبصله اللي خلطت. هنا غادي باش حتى داك الماء البنات الا بقى غادي يتقطر مزيان. داكشي علاش هزيت هاد اللوش اللي متقبه. هنا نبدا نحط غير بشويه. هنا البنات غادي ناخذ شويه ديال البزار كما قلت لكم. غادي نعاود شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، وغادي ندير شويه ديال الفرomاج غابي في الوسط. بس غير جربوا هاد الطريقه ديال الكاطان ديال الكورجيت عرفتوا ما تشبهوش منه، كيجي غزال. وهنا غادي نعاود ناخذ لا كريم وغادي نخوي غير هكا. وهنا غادي نعاود نخوي مزيان من فوق الكورجيت وصافي. هنا البنات عطيني اللي بقى لي غادي نخليه حتى نخويه من الفوق. صافي هنا غادي نوضع الكورجيت ديالي اللي بقى لي كله. المهم انا هنا البنات غادي نعاود نفس الطريقه. غادي ندير شويه من البزار، قليل من الملحه وصافي. هنا غادي نخوي داك لا كريم اللي بقى ليا كله من الفوق وصافي. وهنا البنات اخر حاجه غادي نوضع الفرomاج. انا خديت البنات غير الفرomاج العادي. المهم انا هنا البنات دابا غادي ندخلها الفران. ما كتحتاجش هي طيب بزاف لان كلشي طايب، الكورجيت طايبه، البصلات مشحره، يعني كلشي طايب. هنا غادي نخليها غير باش ملي غير تشوفوا داك الفرomاج غابي يعني ولا كراتيني من الفوق صافي غتحيدوه. فوالا هنايا البنات كيف ما كتشوف معايا الكاطان ديالي وجد. هنا كيشوف كيفاش كيجي صراحه، كيجي البنات زوين. غير جربوا يعني الكاطان ديال الكورجيت كيجي غزال وكيجي لذيذ بزاف. ماما راه تكون كتشوفني دابا كتحماق على الكاطان ديال الكورجيت. المهم راه كنشهيها دابا. وانا البنات كيف ما كتشوفوا هاد لي شوسون اللي بقيتي تشوفوا البنات كيفاش كيجيو من الداخل. فريمون البنات كيجيو غزالين، غير جربوهم. كيف ما شفتوا يعني الطريقه بسيطه بزاف. شوفوا البنات فريمون كيجيو زوينين. المهم هنا البنات من بعد ما تعشينا وسالينا، وهنا كيف ما كتشوفوا وجدنا داكشي ديال المدرسه. كما قلت لكم البنات نهار الخميس ان شاء الله الدخول المدرسي. وهاد الشكاره البنات بغيت نوريها لكم الصراحه عجبتني بزاف. وهنا درت لا تروس هذه ديال بنتي لا تروس. المهم هنا يطلبوا لها دو تروس وضربوا لها كيد التكست. وهنا البنات هاد الشكاره كوسير كنت خديتها صراحه من فيغ بودي، صراحه زوينين. وهو البنات صحاحين حتى الشكل ديالهم صراحه غزال. شوف وهنا كنكتب السميه راكم عارفين باش ما تلفليهاش في ليكول وداكشي. كلشي كدرت عليهم السميات يعني الستيلويات من كلشي راكم عارفين. دابا الدراري مازالين صغار يقدروا يتلفوا ولا شي حاجه. وهنا عاوتاني هذه الشكاره ديال ودي خاص هذه ما شريناهالوش، كانت بقات لهم من العام اللي فات ومازال صحيحه. وصافي هنايا داكشي اللي بقات لينا. الصراحه هاد العام يعني عبوستي اللي تكلفات صراحه. كل عام كتكلف كتشري لهم داكشي ديال اللوازم ديال المدرسه وصافي. فوالا المهم البنات كنتمنى لا فيديو ديالنا يكون عجبكم وفوالا. المهم بعدا راني تشجعت درت لكم فيديو من بعد هذا الشهر، يعني الشهر كله ما صورت ما والو وصافي. المهم البنات ما غاديش نطول عليكم، تهلاو في روتكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.